opportunity نمبر 5 لمحبين تلال فقط لا غير. تلال نازله بفيز جديده كلها لاجون فيو وفيها سي فيو، والثري بدرومز هناك ب 11 مليون 800 بداون بيمنت 5% واقساط على 10 سنين. بس اللي هيركز في الاوبورتيونيتي دي الناس اللي ما بينها وما بين تلال حاله حب. تلال من احلى البرودكتس اللي موجوده في سيدي عبد الرحمن. برودكت فعلا انت هتكون مستمتع جدا جدا بكل الفيوهات اللي هناك، وتلال فعلا الكوميونتي بتاعتها حلوه جدا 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 جدا. ركز معايا عشان انا طالع اقول لك كل الاوبورتيونيتيز اللي موجوده في الساحل عشان تعرف تسلكت الاوبورتيونيتي اللي تنفع ليك. سلام عليكم.